السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعد مساكم. سبحانك الله لا إله إلا أنت عون المستعين. سبحانك الله لا إله إلا أنت عون المستعين. أبدأ بذكرك واستعين بقدرتك يا ذا الجلال. يلا عسانا لا بدينا من أهل الدرب اليمين، والله يجمل كل رجال علشان الرجال. والثانية يلي حضرتوا يا عساكم سالمين، زاد الحمل وانزاد بالشربه قويات الإجمال. يا حي عين الشعر والصملة تبراي الثمين، والمستمع ما يقنعه غير القريب من المحال. الشعر فكر ممتنع ما هو بيوخذ باليدين، أما هماجن يقهرك ولاكم الشهد الزلال. والفرصة اللي تخدمك ما تعترض لك مرتين، إن كان ما تستثمر الفرصة تريح في الظلال. ملائكة شعري لها شهرين عندي ساجدين، تعبد هواجيسي على حد الحرام من الحلال. واسلمت وجهي لله اللي كلنا له مسلمين، ورفعت قافي عن مشاريها الجهلة والابتذال. قصيدة يذكر بها الغانم فعولة الغانمين، والفعل يرفع قيمة الرجال والمدحة منال. حقيقة تحفظ بصدري عن كلام المغرضين، تاريخ يكتب من شبات السيف والذن يا بلال. علابة في ذمة الذمة على مر السنين، مصدر فخر لأبنائها فيما مضى ولا تزال. لو كان ما تذكرني بغزوة بدر ولا حنين، لكن تذكرني مثل بين السلامة والقتال. أما حياة أهل المعزة أو ممات الصامدين، حرية تؤخذ غصب والمهر من دم العيال. يوم اعتلاج الخيل والدخان يعني كل عين، تاريخنا فيها الجواب اللي نحج به السؤال. يوم اعتلاج الخيل، يوم اعتلاج الخيل والدخان يعمي كل عين، تاريخنا فيها الجواب اللي نحج به السؤال. وإن شبت النيران ما نحذف بها غير السمين، ما ننثني وإن زادت الحملة يزيد الاحتمال. يدريبنا اللي ما درى ولا جدود خابرين، عن سطوة الأبطال من عباد طيقين الأفعال. يدريبنا اللي ما درى ولا جدوده خابرين، عن سطوة الأبطال من عباد طلقين الأفعال. اللي لنا من دونها الفريس والحصن الحصين، ومن دونها البارود الأشهب والتحدي والخلال وعزوة بني عباد والسيف الحدب والمارتين. الموت خير من المذلة والمقابر طيفال. الخيل تقلع والبنادق ضربها بين اثنين، مثل السلام ورحمة الله كان ما فيها مجال. والساعة العسرة اللي قمنا لها القاسيين، يحرم علينا قبل نثني دونها شرب الدلال. الله معين ولا احترينا العون من عبد المعين، العبدلي للعبدلي والشمس يقبها الظلال. الله معين ولا احترينا العون من عبد المعين، العبدلي للعبدلي والشمس يقفاها الظلال. هذه الحقيقة، والحقيقة تختفي نوب وتبين، والصدق خير من الكذب والصمت خير من الجدال. فعولنا في ساعة يصغر بها العقل الرزين، أطلق شنم من فعلنا يجي في عقله هبال. عليكم زود. فعولنا في ساعة يصغر بها العقل الرزين، أطلق شنم من فعلنا يجي في عقله هبال. وإيش أتكلم عن أحد ولا بدر ولا حنين؟ استغفر الله، كل معلومة يثبتها المثال. ديارنا من دونها مثل الأسد دون العرين، ما دونها إلا الموت. ديارنا من دونها مثل الأسد دون العرين، كم راس شيخ النخل يمراحه تحت حجبه السلال. يموت واحدنا ما دام الموت في حبل الوتين، قدام لا تكبر مشاريها العدو فالاحتلال. واللي يتقدم واحد منا نجي متقدمين، فزعاتنا تنصر منادينا على جور الليال. اللي يتقدم واحد منا نجي متقدمين، فزعاتنا تنصر منادينا على جور الليال. تاريخ عنها السابقين يعلمون التابعين، اللي يسمعها المستمع يرفع بمناها العقال. تاريخ عنها السابقين يعلمون التابعين، اللي يسمعها المستمع يرفع بمناها العقال. الجار يحشم والعدو ندحمه بالجنب، المتين الطيبة توضع هنا والثانية تحت النعال. العبدلي حيده. احتجت على الموقف أمين يوم من بعض الناس حيدك أنها الجرف الهيال. العب عليكم زود العبد لي حيده اللي احتجت على الموقف أمين يوم من بعض الناس حيدك أنها الجرف الهيال. عاداتنا والناس دون حقوقها ما تستهين، والخير في كل القبايل ما يزول الي الزوال. هذا زمان فات يوم الشر بين الحاجبين، والحمد للي بدل الأحوال من حال الحال، والفضل لله ثم للي جمع المتخاصمين. عبد العزيز اللي مشينا من فضل رايه عدال، حكم كتاب الله على الأمة وساروا مهتدين، وساروا على النهج القويم اللي يريح كل بال، وتواترت في خيرة ملوك العرب دنيا ودين. واليوم في ظل المليك المعتبر زين القبال، لحف صحاريها بكفه في ظلاله ما تشين، ريف لها تسكن فؤاد كل ما قالت تعال. خذ الولا منا يا ابو متعب، ما هو قول خذ الولا منا يا ابو متعب على طول السنين. هداك شعبك حب حيث انك ملك وافي الخصال، شعر كتبته فالملك ترجم شعور مواطنين. قصيدتي في سد وجهي يا كريمين اسبال قافيه، قصيدتي في سد وجهي يا كريمين أسبال قافي، وأنا وقافيتي مثل الأمانة والأمين من رأس بدر الشاطري والله عليها الاتكال. وعليكم زود قافي وأنا وقافيتي مثل الأمانة، الله لا يهينك. قافي وأنا وقافيتي مثل الأمانة والأمين من رأس بدر الشاطري والله عليها الاتكال. نقدتها من أول الأبيات لين 40، مسؤول عما قلت والرجال صدقه راسه مال. وسمتها باسمي هلال، ومن تحتها الشاهدين يا حيشوف الشاهدين وحيشوف الهلال. سلامتكم.